تيران اريا. هذا الخط السريع بناسب كلنا واقفين تحت الجسر، جسر مشاة. نزل علينا برد بغى يكسر الجام صراحة. للحين قاعد ينزل برد بس كم ينزل. هذا وراي الخط السريع كله صار. الله يستر الله يستر. سعد مرحب هذا ابو بندر كهرباء طافيه. احنا بالمزارع اليوم تاريخ 28/10. ثمانية 2019 الوفرة. هذه الأضرار اللي صابت إخوانكم المزارعين في منطقة الوفرة. شوفوا السلك هذا خطر جدا. شوفوا الآن مرمي على الأرض. تاريخ اليوم 28/10. ناشدنا وزارة الكهرباء عبر حسابهم في تويتر قبل ساعة ولا أحد وصل. شوفوا هذا كذلك مكسور، وهناك ثالث بعد مكسور. هذا السلك الآن مرمي على الأرض، في خطورة جدا وأرواح الناس ما هي لعبة. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم 28/10/2019. هذا اثر العاصفة اللي جت مزارع الوفرة، وهذه تيول الكهرباء الله يستر كلها متكسرة اللي على طريق 500 اللي هو خط F12. وعسى الله يستر على الجميع. هذا الكهرباء كلها متكسرة، ما يقارب حوالي 7 عمدان متكسرين تقريبا. يا سبحان الله، هذا اثر الهواء القوي واثر المطر كسر التيول عمدان وخشب. وعسى الله يعوض على الجميع، واللهم لك الحمد والحمد لله في كل حال. بسم الله. اليوم 28/10/2019. هذا اثر العاصفة الماطرة، اللهم لك الحمد. هذه شبرات البيدجان، اللهم لك الحمد. وهذيك جبرات الطماط، هم بعد المجمع اللي هناك، اللهم لك الحمد. الحمد لله بالبلاستيك ولا بشيء ثاني، اللهم لك الحمد. لا اله الا الله، اللهم لك الحمد. هذا بعد الحديد شلون، هذا مجمع خيار، سبحان الله، الحمد لله. هذه شبرة الفواكه اليوم 28.